اسمع، انت متعدي على املاك غيرك وهذا الشيء ما بيصير. املاك غيري؟ اشرح لي يا سيد فهد. نيبال لالي من وقت ما كنا صغار، فهمت؟ ولا فهمك اياها بطريقة ثانية؟ إيه بس هي هلأ إلي وفاتحتنا مقرية، ويكون بعلمك العرس قريب. ما رح يصير هالشي، وبكره بتشوف. شو يا عمتي؟ مو عيب ابنك لاطي ورا البواب مثل الحرامية؟ عنده كلمتين بده يقول لك اياهم، اسمعيهم وخلصوني بقى. ايه لكن ارجعوا بعد ساعة لبين ما يكون في رجال بالبيت. اسمعي وليه؟ بتقولي لاختك انه انا حاطه براسي وما رح انزل وحل عنا لتصير الي، واذا بيكون في عندها عر ولاد رح تقبرن واحد ورا الثاني لبين ما ترضى فيني. فقيت الدمة ليه؟ امشي يا مو امشي. شو القصة شوربة يعني؟ تنخطب على اللس وتنقرف تحتها بدون ما ندرى؟ ايه والله يا امي هذا اللي صار. لا صار ولا رح يصير يا مو. شو قصدك؟ قصدي انه انا حطيت بنت اخوكي براسي وما حدا رح يتجوزها غيري، وبكره بتشوفي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، هذا اللي كنت خايف منه وصار. خير يابي، شوفي شوفي يابي؟ ابن عمتك فهد متعرض لمروان. شو عمل معه ليكون ضاربه؟ لا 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 مو ضاربه، بس مهدده قدام البيت وقال له بنت خالي الي انا، الي انا ما يمكن تتجوزها. لك شو هاد، ما بده يفهم انه انا ما بدي اياه، ما بدي يحل عني. يعني شو بدنا نعمل هلا يابي؟ مالي غير اشتكي انا لاعضاوات الحاره حتى يوقفوه عند حده. لا يابي، انا عندي فكره، تعجل بالعرس وكتب الكتاب وهيك بيفقد الامل انه انا له، خلصنا بقى. ايه والله معها حق. ماشي، بصير خير ان شاء الله، بصير خير. شو يا مو طمني، شو صار باجتماع عضوات الحارة؟ يا مو جابوه حاكوه بس ما في فايدة، ما في فايدة يا مو. شو ما في فايدة؟ يعني ما تضبضب، ما خجل منهم؟ ليش هذا بيعرف الخجل؟ الله وكيلك يا مو طلع من مضافة العقيد عم بيهدد، قام رجعوا سحبوه شحطوه لجوا، قالوا له يا بتقعد بأدبك يا بتنقلع برات الحارة. بيستاهل الله ليقيمه. وشو كان رده؟ بكل عين جئرة يا مو، بيقول لهم شو عليه؟ بنقلع برات الحارة وبتشوفوا بعدين. ايه يطلع بالعو الهي يبعث له حمى. لا تقلي انك خفت ولا؟ لا يا مو، من شو بدي خاف؟ هو يكفينا شره وينقلع برات الحارة ونحن بألف خير. ان شاء الله. هلا قيمني من هالسيرة، حددت العرس مع عمك؟ يا مو هلا ما حددت شيء، بس لنخلص من قصة فهد. ايه ان شاء الله خير. يلا بالإذن يا مو. لك ان شاء الله صباحية مباركة يا عروس. الله يبارك فيك ابن عمي. لك ان شاء الله بيقبرني شكلك وطولك وشعراتك وكل شيء فيكي. اهدي اختي اهدي مشان الله، طولي بالك. لك شلون بدي اهدى؟ لك شلون بدي اهدى وجوزي مو مبين؟ شلون بدي اهدى؟ لك ليش هيك عم يصير معي؟ ليش هيك عم يصير معي؟ صلي على النبي، الا ما يكون هون ولا هون. شبك يا بنتي شبك؟ ليش هيك؟ ليش هيك مو على بعضك؟ قولي لي شو صاير؟ مروان يا ابي، مروان، مروان مو مبين صار له يومين. شو هالحكي وينه؟ ما بعرف، على اساس طلع من شغله وجاي على البيت، فجأة لا حس ولا خبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ابو الحق صار انت ما تقول اول حق. يا طيب صيني صيني يا لطيف. مروان مشان الله هدي. اسمع مروان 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 مروان. طولي بالك خالتي مشان الله، طولي بالك. الله يرحمه، الله يرحمه ويخلي لنا اياك. طولي بالك يا مرت عمي، طولي بالك، الله يرحمه. شبكي اختي؟ بطني. شبكي شبكي حبيبتي شبكي. شكلي عم اولد. يا علي ان شاء الله. على مهلك على مهلك، جيبوا لي الداية بسرعة. روحي يلا يلا حطيها جوا قوام سطحية وروحي جيبي الداية. أنا رح سخن مي. قوام قوام خديها. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهلين يا بنتي، الله يرضى عليكي. طمنيني طمنيني، كيف أختك نيبال؟ الحمد لله يابي، هلا تركتها عم ترضع الصغير وبدها تنام. الله يكون بعونها وعون ابنها، ويكون بعونها المسكينة أم مروان. آمين يا رب. يابي. نعم. ما بين معكم شيء؟ ما عرفتوا مين اللي قتله لمروان؟ لا والله يا بنتي، لحد الآن ما وصلوا للي قتله، لا والله. طيب لا يكون فهد هو اللي عامل هالعملة؟ لا يا بنتي لا، مو فهد، فهد راح برات الحارة من زمان وكفانا خيره وشره، وهذا أفضل شيء عمله. بس قبل ما يروح اجى على البيت وهدد، بس أنا ما قلت لك. ليش ما قلتي لي يا بنتي؟ ليه؟ كنت لازم تقولي لي. لأنه توقعت إنه يكون عم يعمل عنتريات وما رح يطلع بإيده شيء. معقول يا سمية يكون هو اللي عامل هالشيء؟ ما بعرف يابي، اللي بعرفه إنه لازم ندير بالنا كثير منيح على نيبال وابنها. ابنها ليش؟ لأنه لما إجا وهدد قال لي إذا بيكون عندها كذا ولد رح يقبرن ورح ياخدها. هذا الكلام لازم ينقال يا سمية لأعضاوات الحارة. إيه؟ يا رب. إلك ألف ألف الحمد لله. إيه هيك ها صرتي تقومي وتتحركي براحتك. الحمد لله رب العالمين، مليت من القعدة بالتخت أختي، هلا نيمت الصغير كمان. اي والله معك حق. طيب شو رأيك نساوي فنجانين قهوة على رواق نشربهم؟ يلا الصغير نايم، لا تاكلي همه، امشي امشي. تعي. قولي قولي، ابني معنا بالتخت، لك ابني معنا بالتخت. لك شبكي ما عم تشوفي؟ لك صلي على النبي شوفي، لك شوفي يا علامتي، شو هاي؟ يا عالم يا ناس، لك ابني وينه؟ لك فوتي عني، اتركيني بس، اتركيني، لك وينه ابني؟ وينه ابني؟ وينه ابني؟ وينه ابني؟ لك عم بقول لك اتركيني خلص. سمية احكي. وقت كنت على الاسطوح كأني لمحت حدا بيشبه فهد. وليش ما حكيتي؟ ليش ما حكيتي؟ وكان حامل شي بايده، بس قلت لحالي بجوز كون عم اتوهم. فهد شو بده يجيبه على البيت؟ كيف بده يفوت عليه؟ لك لا تنسي هو معه مفتاح البيت، اخده من لما توفت المرحومة امي. ابني ابني يا ناس، شو مخبي علي كمان سمية؟ احكي ولا هو كمان اجى لعندي مرة وقال لي انه حطك براسه وانه انت إله، وحتى لو صار عندك عرولات بده يقبرن. معناتها فهد هو اللي قتل مروان، فهد هو اللي قتل مروان. ابني ابني بالمقبرة جنب ابوه.